اهلا وسهلا الميمات، اهلا وسهلا خواتاتي الغزالات، يا احلى ميمات واحلى متتبعات. نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده، وانتم كتشوفوا معايا الفيديو ديال هذا النهار. فيديو جديد ونهار جديد، فيديو كله طاقه وحماس، اللي فيها شي عجز واللي عندها شي دار مرونه ومربجه. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي تنوض، غادي ندير فيكم الطاقه وشويه ديال الحماس. ولكن قبل ما نبداو ديال الفيديو ديالنا كيف العاده نبداو بكلامنا بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الروتين ديال بدايه الاسبوع. الروتين ديال اي في بدايه الاسبوع كتكون الروينه. انا والله العظيم البنات نهار الاثنين هو النهار اللي كتكون عندي فيه الروينه. المهم نشارك معكم الروتين ديالي اش كندير فيه. هنا اول حاجه البنات درتها، دخلت لبيت الدراري باش غادي نجمعوا. ضروري كنبدل الغطاوات، لا لي زور ديالي لا لي زور ديالهم كنبدلهم هكا نهار الاثنين باش كنبداو بدايه جديده وبدايه هكا بالنقاء والحداقه وشويه ديال الحماس. المهم كنبدل لهم لي زور، كنبدل لهم دوك لي زور ديال الخدادي ديالهم. راكم عارفين الوليدات الصغار ضروري نغير لهم الفراش هكا مره في الاسبوع. انا نهار الاثنين راكم عارفين كنبدل فيه لي زور، كنصبن فيه هكا الفوطات، لان كندوش الوليدات نهار الحد. مهم نهار الاثنين كيكون عندي فيه التصبين والتقلاع، لان راكم عارفين في الويكاند كيكونوا الدراري جالسين، فما يمكنلكش تجمعي الدار، ما يمكنلكش تجمعي لان الدراري جالسين والراجل جالس، انت غتجمعي وهي غادي ترون. فما كندير حتى شي حاجه لان الروينه كاينه والوليدات كاينين في الدار. فكنخلي حتى نهار الاثنين عاد تندير هذا الروتين هذا. كندور شويه بالدار، نبدل لي زور كما قلت لكم، كنصب الفاط. كيكون عندي التصبيل لانني كندوش لهم نهار الحد. هنا غيبان لكم هذا الكاس جالس تما مكسل ومبند. تنخلص ديك 800 درهم والله العظيم يا البنات، الا شدوها فابور هذا الشهر هذا، شدوا ديك 800 درهم فابور. الصراحه صباح ليا مريض، مروح بزاف. وفاش كيعطس هكا داكشي اللي كيخرج له من نيفهم، فهمتي، هو ما غيتحملوش، شحال قدهم يمسحوا له داكشي. فقلت يخفف له الرواح شي شويه. عاد هكا غادي نديه ضربوا لي البرد يا البنات. اعزكم الله مشى دخل للطواليط وحيد حوايجو كاملين وعمر السطل وخوى عليه بارد. ايوا قلت له يا وليدي حر ليا فيك العجب ملي ما جاكش البرد. صافي هو يضربوا لي البرد وخليته ما ديتوش يقرا. صافي خليته تما، جبعت له بيته هو الاول وجلس كيتفرج تما في التلفازه. جيت لهنايا البنات الشراوط كياكلوا من العينين. الشراوط فين ما مشيتي الشراوط. والله العظيم انا نهار الحد كنكون كنجمع هكا الدار كيقرب لها لي مع اسماعيل مع اسماعيل كيف ما قلت لكم، داك النوع اللي ماشي يهز الحاجه ويردها لبلاصتها، لا. حيد هاد القميجه كيرميها ليا، هز حيد هاد البيرك، عييت ما نهضر معاه، عييت بحال كنطبل وهو غير كيتصنت وصافي. والله يهدي هذا ما كان. يعني كاين الانسان هكا اللي كيكون هكا منظم، وكاين الانسان اللي كيكون ما منظمش، كل واحد فاش طيحوا الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم حيد دوك الشراوط كاملين جمعتهم هكا في الشبيكه. دوك الحوايج ديال الدراري باش دوشت لهم البارح دزت هنايا عاوتاني للصالون. دائما القشابه ديال اسماعيل. اللي ضربوا لي على هذا الصالون هذا، قال لي اختي خليني نتمتع فيه، انت علاش دايره. ايوا ماشي مشكل. المهم اهم حاجه هي هكا الواحد راه عنده الحمد لله صحته، كنوضو كنوجدو وكنقادو وكنجمعوا كدويرتنا، لان الشقه ما كيتسالش البنات. الروتين اللي درناه اليوم درناه غدا. هي كما قلت لكم هذا النهار ديال الاثنين راه ما كايناش شي وحده اللي ما كتصبحلاش الدار مقربله. اللي ما كتصبحلاش مقربله يا اختي قوليها لي في الكومونتير، عاد تكوني انت شي لاله مولاتي الحادقه. صافي هكا انا عندي هذا الروتين هذا كنديرو نهار الاثنين. كنصبن فيه لي زور، كنصبن فيه هكا الفاط. كيكون هكا عندي التصبين كندير واحد التسييقه للدار. الكوزينه خلاص راكم عارفين يوميا كيسيقها، ولكن هكا الدار وفوس الدار ضروري هكا في الاول ديال السيمانه كنسيقوا، لان كما قلت لكم انا نهار الاثنين كتصبح لي الدار مقربله ما نعاود لكمش، بحال ضربها التسونامي. صافي هنا دزت هذا البلاكار هذا باش غادي نستف فيه هاد الصبيبطات. واخا درت البلاكار سبحان الله يحيدوا الصوت يحطوهم، والله ما يحطوهم حتى تحطهم زكيه. نفعني هذا البلاكار والله العظيم، الا الرحمه ديال مولانا كبير وواسع وهز ليا والله العظيم، الا فلوسو ماشي خساره فيه. صافي رديت هكا دوك الصبيبطات لبلاصتهم وقلت انا غندوز ندور الماكينه هي الاولى ندير فيها هكا دوك لي زور والحويجات الدراري باش دوشت ليهم البارح، لان الشتا بدات كتنقط. انا غير صبنت في يد الله. ولكن في الاخر دابا كندير كومونتاج بالليل، في الاخر تقولوا كاع ما نشرتهم، راني خليتهم حتى الغدا ان شاء الله ونعاود نمشي تشليله ونشرهم، لان كان الريح مجهد.
وفاش الا نشرتهم غيطيروا لي الحوايج كاملين، واخا ندير 3 المقابض ما عرفت شحال كيطيروا. صافي هنايا درت هذا الليكيد هذا باش يتصبنوا. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا علاش ما كديريش الليكيد في بلاصتو كديريه لتحت، انا جربتها البنات فاش كنكون كنديروا الفوق كيخرجوا الحوايج، ولكن فاش كنديروا مع الحوايج مباشره كيخرجوا لي احسن ما كنديروا يعني بوحدو، فهمتوا؟ كيخرجوا لي الحوايج فيهم الريحه زوينه وكيخرجوا لي نقيين مزيان. بالنسبه لهذا اللي انا اللي كنستعمل البنات سميتو ميو. في الصراحه خرج لي زوين، كنت كندير اريال، وكاين ما نكذبش عليكم اريال كشف ليا الحوايج كيرجعوا هكا داك الكحل كيرجعوا بيض اللي بلو مارين كترجع فيهم البيوضه. وقلت ياك ما انا غلطه ولا ساعه صدقات تا ماما دار لها نفس المشكل، قالت لي راه بداو كيكشفوا ليا الحوايج فاش بدلات التيد ما بقاوش كيكشفوا ليها. هذا ما كان الغزالات ديالي. المهم دوزت انايا الشطيبه، راه دوزت على الصالون، غير كنشارك معكم مقتطفات وصافي وخلاص وجفيتو. وهنا في وسط الدار ضروري خصو يتسيق، لان كيف ما قلت لكم الدار تكرفصات ليا. قلت دابا ما حدا خاويه، ما كاين اسماعيل وما كاينش يحيى، غندوز لها هكا شي تسيقه خفيفه ظريفه. خلاص بيت الناس ما سيقتوش، دوزت له غير جفاف كيف ما قلت لكم، لا هو لا الصالون. وخلاص البيوت اللي فيهم الباركي راني دوزت لهم غير الشطابه. ما كنبغيش هكا نكثر عليه الجفاف وصافي. واخا في الصراحه راه صدق ليا مزيان والله العظيم البنات الا صدق مزيان وكينفع، ولكن ما كنبغيش هكا نعيق عليه. بيد ما شريت له البرودوي، واحد المتتبعه راه وراتني البلاصه ديال البرودوي فين كيتباع، تنقول لها من هنا شكرا. قالت لي كاين هذا خلاص هو كاين حدا مرجان، تمشي ان شاء الله ناخذه وغادي نبقى نديرو هكا باش يدير ليا ديك اللمعه. صافي انا غادي ندوز واحد الجفيفه على الدار كامله وانتم معايا. صافي البنات ساليت شغالاتي، المهم رديت الدار كتشعل نقيتها وساليت. صافي الصالون ها هو راه مجموع مقاد، هنا هاد السيجور تا هو ست في هاد الصبيبطات وصافي. وسيقت هانتوما الارض نقيقيه، البيت راه مجموع، بيت الدراري راه مجموع. صافي البنات ودزت مباشره غير ساليت، حيت دابا البنات راه 10:30 دزت البنات باش نصبت الغدا حيدتو عليا. درت هنايا غير الدجاج والصفرجل ها هو البنات. المهم نصبت هكا الدجاج عادي ودرت فيه الصفرجل، انا كنطيبو معاه لان اسماعيل ما كيبغي ليا الصفرجل معسل، تيبغي يطيب مع المرقه. صافي هادشي اللي كاين الغزالات. دابا الكوكوط ها هي غادي نسد عليها النيت دابا صافي. باش غادي دابا جالسه ومازال الحال غندوز البنات نصاوب هكا واحد الكيكه للكوتي. صافي لما حتى هما راه عندي مغسولين، نحيد غير هادو باش خدمت دابا وصافي. اما هادو راه عندي مغسولين. كما قلت لكم غندوز نخلط هكا واحد الكيكه ديال الحامض، غادي نديرها للكوتي في المول الطويل وصافي باش يديروا بها في العشيه كاسكروط. وهنا مساليه وغتبقى لي العشيه كامله نجلس نرتاح فيها. والنعس عرفتي باغا غير النعس مع اليوم فقت بكري والله الا كنقول صافي مول الغدا ان شاء الله نعس، لان ما عندي ما يدار، ما عندي لا شغالات لا حتى شي حاجه. عندي المسمنه البنات ها هو راه عندي في الكونجيلاتور، غادي نجبدو لهم ان شاء الله. نيت غنجبدو دابا ها هو البنات. غادي نجبدو باش يديروا كاسكروط، وغادي نزيد لهم كما قلت لكم دابا الكيكه وصافي. حتى العشاء ويحن الله. الاكثريه العشاء ما بقاوش كيبغيو يتعشاو، اللي كياكلوا غير الديسير وجاب لهم باباهم دانون وهكا وشويه د الكاطو صافي. هادشي اللي كياكلوا. يلا ها الغزالات ندوزو دابا باش نصاوبوا الكيكه ان شاء الله. هنا بالنسبه للمقادير نتاع الكيكه عندي 3 البيضات فيهم قبيصه ديال الملحه، والبيض يكون بحراره المطبخ. عندي هنايا واحد الكاس ديال سنيده العبار بكاس العنبه، كاس ديال الزيت نفس الكاس كنعبر به كلشي. عندي هنايا حامضه كبيره عصرتها عطات لي نص كاس، غادي نكملو بكاس الماء. هذا الماء هو السر باش كتجي هاد الكيكه رطبه وهشيشه. عندي قشره ديال الحامضه، 2 خمارات حمر، ساشي ديال الفاني، و3 د الكيسان ممسوحين ديال الدقيق، يعني يكونوا ممسوحين ما عامرينش مقببين. كتجي غزاله والله العظيم البنات. داك الماء الا كيجيبها عرفتي بحال ريش بوند. جربوها وردوا عليا والمذاق الحامض يا سلام. صافي البنات خديت 3 ديال البيضات، زدت عليهم كما قلت لكم قبيصه ديال الملحه وكاس ديال السكر سنيده. كنخلطهم مزيان مزيان حتى كيضاعف الحجم ديالهم، يعني حتى كيولي داك الحجم مضوبل وكيولي مرغوي وكيولي اللون ديالو بيض هكا باش تنجح معكم الكيكه وتجيكم خفيفه ومهويه. صافي هنايا من بعد ما طربتهم البنات كاملين كنزيد ليهم كاس ديال الزيت وكاس ديال الحامض والماء. انا هنا راني كنت دايره بوز الكاميرا
ونسيت ما طلقتهاش، فزت الزيت وفزت الكاس ديال الحامض والماء. المهم راه داكشي باين، واخا ما تصورش راه باين. زدت كاس ديال الزيت وزدت كاس ديال عصير ديال الحامض اللي مخلط مع الماء، خلطتهم مزيان. فاش تخلطوا ليا حيد داك الطراب الكهربائي، غنستعمل غير اليدوي. زدت هنايا جوج ساشيات ديال خميره حمراء، وغادي نزيد دوك 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. صافي كنغربلهم هكا مزيان وغادي نخلطهم تيندمجوا ليا العناصر مع بعضياتهم. صافي غادي ناخذ المول، انا كنستعمل داك المول هكا اللي طويل، ديروا اي مول عندكم، غير ما يكونش المول كبير لان راه غير 3 ديال البيضات باش تجيكم الكيكه متوسطه مويه. صافي دهنتو بشويه ديال الزبده وشويه ديال الدقيق، وغادي نخوي فيه الخليط نتاع الكيكه ديالي، وغادي ندخلها للفران اللي ناقصه عليه ونخليوها تطيب على خاطرها، ما نحلوش عليها تنشوفوها تنفخات ونشموا الريحه، عاد نهبطوها لتحت تحمر. صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم داكشي سهل ماهل به، فيه دغيا كتوجد. اهم حاجه انها كتجي خطيره. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه، كتجي محمره ورطبه رطبه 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 كما قلت لكم. داك الماء زعما خطير في الكيكه، والله العظيم انا قبل ما نجربها قلت غندير الماء غيجي مذاق باسل. والله البنات العظيم وما تسالوني حلوف الا جات غزاله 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 غزاله. عاد انا هنايا راه كنطفى ليا عليها الفران، تسالت ليا البوطه وتركبت البوطه، كانت حتى تنفخات غتجي مفقعه من الفوق. ولاباس بعد اللي جاتني هكا كنت مخلوعه، كنت غادي نعاود وحده اخرى، ولكن منين جات هكا باين فيها الضوء قلت ماشي مشكل، كتجي خفيفه وهشيشه. هانتوما كيف ما شفتوا البنات. المهم نتمنى تجربوها. صافي غنديرها بواطه ونخليها هكا في جنب، وغندوز باش نحط هكا الغديوه ديالي راه وجدات. المهم ديك الكيكه كما قلت لكم حيدتها ليا الصباح باش في العشيه اختكم باغا الناس، صارتي والو ربي كبير خصني ضروري الناس لان فيا المود الناس. صافي هنايا الغديوه ديالي راه وجدات، حطيت هكا دوك الطريفات ديال الدجاج مع الصفرجل وصافي، ودرت شليضه ديال البصله ومطيشه والخيار والعصير ديال الليمون. وكيف كنقولوا دائما اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. المهم الغزالات شاركت معكم نهاري البسيط ديال بدايه الاسبوع، واخا انا راه جاتكم 12 دقيقه داكشي دغيا داز، ولكن راه جلست فيه الصباح كامل. راكم عارفين التصوير كنديروا المونتاج وصافي. وهنايا الغزالات كنكون وصلت معكم لنهايه الفيديو. نتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات، بوسه كبيره لكم يا احلى متتبعات.